تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين، مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. تنخت بيك زينب رادتك عون، تنخت بيك زينب رادتك عون. صول وجول يا ابن كحل العيون، صول وجول يا ابن كحل العيون. يخلي اعداك من دمهم يشربون، خلي اعداك من دمهم يشربون. دعت ربها ينصرك يا عريس ويحرسك، دعت ربها ينصرك يا عريس ويحرسك. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين، مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. خلي الدارك يدق روس الانذال، اريد المثل ابوك الحسن لو صال. خلي بدارك يدق روس الانذال، اريد المثل ابوك الحسن لو صال. دق رجلك وبالطف سوي زلزال، دق رجلك وبالطف سوي زلزال. خلي الروس طشار يظل هاليوم تذكار، يخلي الروس طشار يظل هاليوم تذكار. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين، مثل جدك بصفي انطر الجيش نصين. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. امك هلهلت وتنومست بيك، تريدك فارس وكانت تتانيك. امك هلهلت وتنومست بيك، تريدك فارس وكانت تتانيك. ما خاب التعب من تعبت عليك، ما خاب التعب من تعبت عليك. تريد تشوفك اليوم فخرها انت يا جيدوم، تريد تشوفك اليوم فخرها انت يا جيدوم. تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. بعد حيلي يا قاسم هد عليهم، تحزم يا ابن اخوي وصول بيهم. الهندسة الصوتية والتوزيع صفاء الركابي، بصوت الرادود الحسيني حيدر الشمري، بقلم الشاعر علي نور المنصوري. الإشراف العام الرادود الحسيني محمود المالكي، والرادود الحسيني عباس العايدي. التوزيع الشبكي حيدر هاجر.